الموضة أذواق. I choose to be lovely Jennifer Lopez. بيلبق لها الألوان الخريفية. بدنا نبرز لها شوي خدودها أكثر. وللجمال مقياس. عم فكر أعمل عملية شد وتكبير، تكنيك جديدة لل breast lift، وبيكبره بنفس الوقت بدون أي جرح بالرانة. وما في أحلى من تبادل الخبرات. فقدت ابني هادي بحادث سير، كن هادي هي ابن ابني. ولأنه النساء بتجمعهم لغة وحدة، عندها ال shape تبع البنانة وبدها تنصح شوي، ياخذ بروتين مش carbs، خواصر هدول ال exercises، وسوا رح نكتشف الرجل من طبقة صوته. تابعينا بأنا امرأة مع ساندرا منصور الأربعاء 9:45 المساء على MTV.